السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة هي للطبخ. اليوم برفقة ولادي حبيت نحضر لكم خبيزات الدجاج والجبن. السلام عليكم، أنا آدم. السلام عليكم، أنا مريم. نروح مباشرة لطريقة التحضير. On va mettre le premier verre de lait doucement. On va rajouter le deuxième verre de lait. On va rajouter un demi-verre de l'huile. On va rajouter un demi-verre de blanc d'œuf. Deux blancs d'œufs. Deux blancs d'œuf. زوج بياض بيض. Moi, c'est ça. On va rajouter 2 cuillères de levure. levure boulangerière. Voilà, زوج بغارف تاع خميرة. On va mettre une grande cuillère de sucre. Maintenant, nous allons tout mélanger. هنا نزيدو تانيك معاها نص مغرفة تاع الخل. متكونش معمرة بزاف. نحطو الكل مع بعض. فهمتني وليدي؟ صح وليدي؟ بهذه الطريقة. نقدم نخلوها كامل، نحركوها مليح ونخلوها حتى تتفاعل مدة 10 دقائق، يعني نخلوها مدة تقريبا تاع 10 دقائق حتى تتفاعل الخليط تاعي يتفاعل. نعاود نولي عندكم بعد 10 دقائق ان شاء الله. Après 10 minutes, on va rajouter le sel. هنا بعد ما نشوفوا بلي الخميره تاعنا تفاعلت نروحوا نزيد الملح هكا. On va rajouter quoi Marine? واش نزيدو ماما؟ Le yaourt. Une grande cuillère de yaourt. Tu peux la mettre? Je vais dire Maintenant, on va rajouter une grande cuillère de yaourt. On va tout mélanger. Et après on rajoute quoi Adèle? On va rajouter quoi Adèle? Parle. On va rajouter la farine. Nous allons rajouter la farine jusqu'à ce qu'on obtienne une pâte extension. C'est pas extension. هنا نزيدو الفارينه حتى نحصلوا على عجينه تكون متماسكه، ما تكونش بزاف يابسه. بهذه الطريقه نقعدوا نزيدو في الفارينه حتى نحصلوا على العجينه اللي نحوسوا عليها. On va la pétrir pendant 2 minutes. فوالا نطميو العجينه بهذا الشكل مده 2 دقائق برك حتى نتحصلوا على عجينه تكون رطبه بهذا الشكل. هاك العجينه اللي نتحصلوا عليها نحطوها، نعاودوا نرجعوها لهذاك السالادي، نغطيوها ونخليوها تضاعف، يعني نخليو الفوليوم تاعها يتضاعف. On va couvrir la pâte avec le xylophone et on va la laisser se reposer. فوالا هنايا دوكا نغطيوها ونخليوها ترتاح حتى يتضاعف الفوليوم ديالها. نتلاقاو بعد حين. En attendant que la pâte va se reposer, nous allons préparer la farce. On va mettre l'huile dans la poêle. On va rajouter l'oignon. هنايا البصل راني عندي درت حبه بصل صغيره سكرفشتها، ماشي سكرفشتها، انا حيتها في الرحايه
نحطوها تتقلى. انا هذه هي الوسيله الوحيده اللي لقيتها باش نزيد نلتي شويه ولادي مع هذا الكونفينمون اللي عندنا، يعني ما عندناش الضره باش نخرجوا. على الاقل اوكيزاسيون نديرها لهم شويه وما يكونوا نلتيهم شويه بعفايس واحد اخرين ابار لي دوفوار تاعهم كامل. Nous allons rajouter le blanc de poulet haché. هنا نزيدو الصدر تاع الدجاج. انا الصدر تاع الدجاج هنا ريحيتو استعملت صدر واحد، نزيدوه الفصل تاعنا. هنا نخليوه حتى يطيب كامل الدجاج تاعنا. On va rajouter du sel. Aïe. Et de Provence. Aïe, je l'avais dit. نزيدو لها الثوم، شويه ثوم بودره. Herbe de Provence. انا ولادي راهم دايرين لاكوز كيفاش يهضروا. دونك كيما قلت لكم هنايا زدنا لها شويه ملح، زدنا لها الثوم تاع لا بودر، وزدت لها الاعشاب المنسمه. من بعد من جهه واحده اخرى نروح نزيد لها هاد الطوماطيش معاها. نزيد لها هاد الطوماطيش. انا هاد الطوماطيش شريتها هكا اللي فيها الزيتون كامل. سينو لا ما كانت عندكم متوفره بيان سير ماهيش متوفره تقدروا تزيدوا لها تسكريبوا لها الطوماطيش لداخل وديروا لها باطا تاع وديروا لها الطوماطيش تاع الكونسيرف، يعني تاع الكونسيرف. وبيان سور بلا ما ننساو نزيد لها قبل الفلفل الكحل، شويه فلفل الكحل. حركها ومن بعد نزيد لها هاد الطوماطيش اللي قلت لكم عليها راهي واجده. انا عندي راهي واجده هنا باش لافارس ما تجينيش ناشفه، باش لافارس تاع الخبز تاعي ما تجيش ناشفه. نحركها هنا كما قلت لكم. الا ما كانتش عندكم هاد لاصوص واجده، انا خاطر ما عنديش الطوماطيش وما عنديش الزيتون، الوغ استعملت الطوماطيش اللي كانت عندي. تقدروا تعوضوها بطوماطيش عادي، تسكريبجوا لها حبه طوماطيش وتزيدوا لها مغرفه صغيره تاع طوماط كونسونطري والزيتون الا كان عندكم. هنا نخليو كل يطيب مع بعض، نخليوه حتى يطيب كاع لافارس تاعنا. من بعد نكبيو لها ونخليوها تبرد. La pâte a doublé le volume, donc maintenant nous allons faire des petites boules. هنا كي العجينه تاعنا راهي دوبلات وخليناها ساعه حتى خمرت منا مليح. دوكا نروحو نشكلو كويرات صغار. Anna, il dit maman a niché la pâte. قالكم انا نعاون ماما تنحي لاباط تاعها. بيان سور يديها راهم مغسولين سي نورمال، وعلى بالكم دايرين نهار يشوفوا العجينه هذاك هو البليزير ديالهم. خلاص ادبسنا وليدي. Attends, je veux فوالا t'aider. دوكا نروح نشكلهم على شكل كويرات صغار يكونوا بهذا الشكل، يعني على حسب الحجم تاع الخبيزات اللي راكم حابين نديروهم. بس نشوفوا هنا سمحوا لي هاد السيلوفان. Anna, que les bêtises. فوالا هنا Non, ouais, qu'est-ce qu'elle fait, Anna? هاملك الكويرات ونحطهم. انا عندي هنا سنيوه درتها بالفرينه نحطهم هنايا. نكمل نشكل كامل الكويرات تاعي ونعاود نولي لكم بعد حين ان شاء الله. بهذا الشكل. انا هاملك بعد ما شكلتهم هاملك شحال خرجوا لي مقدار تاع 2 كيسان تاع الحليب. دوك نروحو مباشره نوجدوهم كيفاش نوريكم كيفاش نعملوهم. هنا سور لو بلان دو طرافاي نحطو شويه فرينه بهذا الشكل. Je ne m'avais pas bien. Ici, là. نحط لاباط تاعي. Tu veux mouiller? Ici.
étaler la pâte de cette manière. هنا نحلو العجينه تاعنا بهذه الطريقه مع الاول، نزيدو نحلوها هكا ونروحوا لها بالطول، يعني نروحوا بالطول هنا. نوضح هنا On va ramener la farce et on va rajouter le gruyère. فوالا. هنا نجيبوا لا فارس اللي حضرناها ديجا من قبل، ونزيد نجيب معاها شويه غرويير. هنا نحكم لا فارس تاعي بهذا الشكل، نحطها في الوسط كامل هنا هكا. نزيد نجيب الغرويير، ندير لها شويه غرويير من الفوق بهذا الشكل هكا، ومن بعد نغلقوها غير بهذه الطريقه برك. شوفوني، شوفوا هنا نزير عليها برك مليح بهذا الشكل هنا باش ما تتحلناش برك. غير بهذا الشكل نغلقو. فوالا، نعاودو نزير عليها مره ثانيه باش لافارس تاعنا ما تخرجش بهذا الشكل هكا. نقلبوها بهذا الشكل هايك بهذه الطريقه، يجو هكا هكا. هكذا ونحطوها في سنيوه بهذا الشكل، نحطوها هكا في السنيوه تاعنا. انا السنيوه تاعي درت لها هنايا البابي كويسون، ونخلوها بجهه. بنفس الطريقه نجيب لافارس تاعي، نحط كامل هنا من المره الاولانيه نزيد لها الكرويير نغلقها بنفس الطريقه. نقلكم على فوالا بنفس الطريقه اكزاكتومون. هايليك نضغطوا عليها مليح بهذا الشكل هكا. هايليك الخبيزه تاعنا كيفاش خرجت بهذا الشكل. نزيد نحطوها في سنيوه. انا راح نكمل كامل الخبزات ديالي ونعاود نولي عندكم بعد حين.
الخبيزات تاعي اللي وجدتهم. هاد الخبزه هادي تاع راهي تاع ادم، وهذيك راهي تاع مريم. دوكا نروح نحكم صفار البيض، نزيد له شويه حليب لداخل، شويه ملح، ونديرو فوق العجينه تاعي. هنا كاين ندير لهم شويه جلجلان، كاين ندير لهم هاد الشيلي هذا نقولوا دوك. انا الفرن تاعي راني مشعلاتو على 200 درجه، 250 درجه، نرجعوا 200 درجه ونحطهم يطيبوا. هذا هو الخبز تاعنا تاع اليوم، صراحه يجي هايل. Je vais leur présenter moi et Myriam. اهو مقلق وليدي باش يوري لكم الخبز تاعو. هاي لك اسنا جبد هاد السنيوه، فوالا حطها هنا ماما. هذا تاعي، هذا تاع مريم. وهذا تاع مريم. ادم تقدر تفتح الخبزه تاعك لداخل نشوفوها كيفاش عامله. ها لا ما حبش ادم. Quand j'aurai commencé à le croquer, oui. خلاص هاك ذوقها وقول لي ماما. يلا بنينة. بنينه سي بون هاكي. فوالا كيما قلت لكم هذيك الخبز تاعنا تاع اليوم صراحه يجي رائع. يعني قليل، واش نقول فيه قليل، نقسم لكم واحد تشوفوه لداخل كيفاش يجي. هاولي كيفاش يجي لداخل. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في وحدكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخر. سلام.